أهلا بيكم. لو كنت من اللي تابعوا معانا الحلقات اللي فاتت فانت دلوقتي بقى عندك خطوات عملية واضحة لبناء ثروتك. اتعلمنا حاجات كتير زي السيطرة على المصاريف وإدارتها، وتعلمنا ازاي نكتسب دخل إضافي مستمر، وعرفنا ازاي نتجنب أخطاء المستثمرين وما نقعش فيها، وحاجات كتيرة قوي هتلاقوها في الحلقات اللي فاتت. النهاردة هنتكلم عن حاجة مهمة جدا، وهي ازاي انك تخطط لدخلك وأموالك بشكل احترافي وتحافظ على كل جنيه انت بتكسبه، وازاي انك تبدأ تتحول من شخص عادي لمدير مالي لحياتك. الفيديو ده هيوريك خطوات عملية هتساعدك انك تحافظ على اموالك وتستثمرها بشكل صحيح علشان كل جنيه عندك يشتغل لصالحك بدل ما يضيع. ركز معايا لان التخطيط المالي الصح هو الاساس اللي بيخلي كل خطواتك اللي فاتت توصلك للثروة الحقيقية. اهلا بكم في حلقة جديدة من حلقات فلوسك تحت السيطرة. لو اول مرة تشوفنا فاحب اعرفك ان الحلقة دي واحدة من سلسلة ابن ثروتك اللي بنقدمها من خلال البرنامج علشان نقدر ندير اموالنا ونخطط للدخل صح. انا لخصت لكم 5 خطوات اساسية هنمشي عليها، والخمس خطوات دول لو طبقتها صح وبانتظام وحافظت عليها فدي كفيلة بانها تغير حياتك كلها 180 درجة. وده لان انا مش بقولك اي كلام وخلاص، انا بعرفك على خلاصة تجارب ودراسات وابحاث كلها معتمدة وموثوقة ومبنية على اساس علمي. وتعال اقولك على الخطوات اللي هنمشي عليها. الخطوة الاولى تقسيم الدخل بشكل ذكي. اول حاجة لازم تعملها هي تقسيم دخلك، ولازم تقسمه على 3 فئات اساسية. كل فئة هتاخد نسبة معينة من دخلك، وعايز اقولك ان النسب دي مش ثابتة. النسب دي ممكن ان حضرتك تغيرها على حسب قدراتك واحتياجاتك وظروفك وحالتك المالية. احنا هنقسم الفئات دي ل3 صناديق اساسية. اول صندوق معانا هو النفقات الاساسية والاحتياجات الضرورية، وده هنديه 50% من الدخل عشان نغطي الاحتياجات الاساسية والضرورية اللي بنحتاجها كل يوم. تاني صندوق معانا هو الادخار والاستثمار، وخلي بالك ان في فرق ما بين الاتنين، كنا برضو شرحناه قبل كده في الحلقات اللي فاتت. وده هنديه 30% من الدخل علشان تقدر انك تبني مدخراتك وتبدأ في رحلة استثماراتك. تالت صندوق معانا هو الترفيه والرغبات، وده هنديله 20% من الدخل علشان تعيش حياتك براحتك بدون حرمان. القاعدة الأساسية هنا هي انك مش هتعرف تحافظ على أموالك وفلوسك وتديرها إلا إذا عرفت تقسمها صح. الخطوة التانية تتبع المصاريف اليومية. سجل كل الفلوس والنفقات اللي بتطلع منك يوميا حتى لو كان جنيه واحد. ده هيساعدك انك تعرف اهدار الفلوس جاي منين بالظبط، وهيساعدك تعرف ايه المصاريف والنفقات اللي ممكن انك تقللها او حتى تلغيها، وايه هي النفقات والمصاريف اللي مش هينفع انك تقللها حتى لو بنسب صغيرة. استخدم تطبيقات مالية او حتى دفتر صغير، المهم انك تعرف تفاصيل مصاريفك ونفقاتك. المبدأ الاساسي هنا هو انك لو معرفتش مصاريفك ونفقاتك رايحة فين وجاية منين مش هتعرف تحافظ على فلوسك ولا هتعرف تدير دخلك اصلا. الخطوة الثالثة هي وضع اهداف مالية واضحة. حدد اهدافك بالظبط، سواء قصيرة الاجل او طويلة الاجل، زي مثلا انا هدخر علشان اشتري عربية، او اني هدخر علشان اشتري مكنة صغيرة ابدأ بيها مشروع صغير، او هعمل استثمار يزود دخلي خلال سنتين مثلا. الاهداف بتديلك تركيز وبتخلي كل قرار انت بتاخده محسوب وموجه لنتيجة معينة مش عشوائي. الخطوة الرابعة معانا هي المراجعة والتقييم الدوري. مش كفاية انك تخطط مرة واحدة، راجع مصروفاتك ومدخراتك ودخلك كل شهر، وقيم استثماراتك وعدل خطتك على حسب الظروف. المبدأ الأساسي هنا هو ان التخطيط المالي عبارة عن حركة ديناميكية مش حاجة ثابتة. الخطوة الخامسة هي الحماية المالية والاستثمار بحكمة. احمي نفسك من المفاجآت واحتفظ بصندوق طوارئ يكفي من 3 ل 6 شهور من نفقاتك الأساسية والضرورية، واستثمر أموالك في أدوات آمنة ومتنوعة. المبدأ الأساسي هنا هو إنك تستثمر بحكمة
وتستعد لأي ظرف طارئ ومفاجئ. ودي هي الفايدة الأساسية لصندوق الطوارئ، وهي إنه بيصد الطوارئ والأزمات اللي بتجيلك فجأة علشان ما تضطرش انك تهد استثماراتك اللي انت بنيتها قبل كده. يعني لما يجيلك ظرف طارئ مثلا، بدل ما تاخد من استثماراتك وترجع لنقطة الصفر من تاني، بيبقى عندك صندوق طوارئ يحميك من الأزمات والمفاجآت. يعني القاعدة بتقول صندوق الطوارئ قبل أي استثمار. الخلاصة: قسم دخلك صح، وتابع مصاريفك، وحط أهداف واضحة، وراجع خطتك باستمرار، واستثمر بحكمة. الخطوات دي هتخليك تحافظ على كل جنيه عندك، وهتخليك تدير دخلك بالطريقة الصحيحة العلمية المظبوطة، وهتخلي كل استثمار تعمله يشتغل لصالحك ويقربك من ثروتك الأولى. في الحلقة الجاية هنتكلم عن أسرار العقارات والاستثمار فيها بطريقة ذكية علشان نبدأ نولد وننتج دخل مستمر. تابعنا علشان تعرف ازاي تستغل السوق العقاري لصالحك وتضاعف أموالك وتبني ثروتك. كان معاكم أحمد مبروك من برنامج فلوسك تحت السيطرة. أشوفكم على خير وإلى اللقاء.